اتصل بيا مشتري عنده ميغان 4 وقع له بروبليم في لابواط فيتاس، لاباك دو سانكرو تاعو ديبريابل هادي تاع الدوزيام تكسرت له، خصتو لاباك هادي وفرناها له خاوتنا بسومة ما شاء الله. وهادي اصلية 100% خاوتنا. شوفوا لابياس كي تكون اصلية لي ريفيرونس وين تلقاو، تلقى ريفيرونس هنا خويا، ريفيرونس هنا لداخل راك تشوف فيها، ريفيرونس هنا في الكوفر، ريفيرونس هنا، ريفيرونس هنا، وين الدور خويا العزيز تلقى ريفيرونس. هادي اصلية 100% خاوتنا ومرحبا بكم. واكد لي ما مع السومة، السومة ما شاء الله، صفحة شي براندون لبيع وتصليح قطع غيار علبة سرعة. رانا متواجدين في براقي الجزائر العاصمة خويا العزيز، مرحبا بك.